Okay guys، مسافرين على قطر انا وامورتي الحلوة، والطياره كلها influencers. في معنا اول حدا. السلام عليكم. وعليكم السلام. تمام، مين حتشجعي؟ يا طلعنا برا، طلعنا برا، طلعنا برا. في عنا ابو الجيج. بشجع مدريد. انا الارجنتين. شوفي لانا. انا اللي صح، ارجنتين. وين مصطفى؟ وين الشباب؟ وين لانا؟ جلال جلال جلال. السلام يا عيب يا حقير. وين ابو سطيف؟ يا ابو سطيف هونيك. السلام عليكم جار، شو اخبارك؟ لازمك شيء؟ ناقصك شيء؟ بدها؟ ها؟ لوين؟ يا جماعة الشرف صار 4 سنين. Okay يا جماعة، انا اكل هم الرحلة كثير يا زلمة، وخايف تملي و شو رايك ننام؟ Okay. يا قلبي؟ قديش الرحلة؟ نص ساعة حبيبي. نص ساعة؟ يعني مغمض عين وفتح عينكم وصلنا، صح؟